اكيد اكو سؤال انت ما تحب ان يطرح عليك، فاريدك انت تطرحه على نفسك وانت تجاوب. عرفتنا انا منو؟ هذا اكثر سؤال مزعج، والله اكثر سؤال مزعج. عرفتني؟ عندنا واحد جيراننا صار له 25 سنة يجينا تقريبا مرتين بالاسبوع، كل ما اجى وحط ايده على كتفي، حيدوري عرفتني انا منو؟ لا والله ما اعرف. قلت له يا معود انا اريد اعرف غيرك، وصرت اخلص منك، اريد اعرف غيرك. لو شو يسوي؟ باوع باوع. زين. يجي وخلى ايده على راسك، على وجهك. شو يريد؟ عرفني من لمستي. يابا ما يابا ستيفن جوبز اني، بصمة، Face ID، ايش بيكم انتم؟ ثم عرفتك، ايش راح يتغير يعني؟ شنو هالكبرياء والنرجسيه اللي عندك؟ انه حيدر عرفني، حيدر عرفني، حتى هذا لعمه عرفني. بكل صدق، من يستحق تقول له انت عيوني؟ ولا واحد. ابد.